Bonjour, aujourd'hui nous allons faire une révision concernant le cours de l'amortissement. On va tout d'abord définir qu'est-ce qu'un amortissement. L'amortissement, c'est la diminution de la valeur d'une immobilisation. ملي كنهضروا على les immobilisations راه هما دوك les éléments اللي كنلقاو في la classe 2. وعلاش كنسميوهم immobilisation car ils sont gardés durablement dans l'entreprise. يعني ما يمكنش l'entreprise انها تخدم مثلا بواحد لا ماشين ولا لي تيران ولا لي كونستركسيون انسي دو سويت تخدم بهم مثلا 3 شهور ولا 4 شهور وتعاود تبيعهم. Les immobilisations elles sont gardées durablement dans l'entreprise, c'est-à-dire pour une durée qui est supérieure à une année. شنو هما لي زيليمون اللي خاصنا نحسبوا في l'amortissement؟ في لي زيليمون دو كالكول اول حاجه خاصنا نبداو بلا فالور دوريجين. كيفاش كنحسبوا هاد لا فالور دوريجين؟ سي لو بري داشا اور تاكس بلس لي فري داشا. ديما خاصكم تردوا البال هاد لو بري داشا اور تاكس، لان الا كان عندكم لو بري داشا تي تي سي راه نتوما خاصكم تردوه اون نور تاكس. كيفاش تردوه اور تاكس؟ كتاخذوا داك لو مونطون تي تي سي غادي تقسموا على واحد زائد لو طو دو تي في. و جينيرالمون هنايا في لي زيموبيليزاسيون راه لو طو دو تي في سي 20%. كنزيدو عليه لي فري داشا. لي فري داشا هما كاع دوك لي فري دوك لي شارج اللي زدتو خلصتهم ملي شريتو ديك لي موبيليزاسيون، كيكونوا فيهم مثلا لي فري دو ترونسبور، لي فري دانستالاسيون، لي فري دو دوان. الا شريتو مثلا على برا كتخلصوا الديوانه، حتى هما راه داخلين في لي فري داشا. هاد لي فري داشا حتى هما خاصهم يكونوا اور تاكس. الا تعطاو لكم في ليكزيرسيس تي تي سي خاصكم حتى هما تردوهم اون اور تاكس. عاد غادي نحسبوا لا فالور دوريجين. غادي نشوفوا ليكزامبل. l'entreprise a acquis une machine à 120 000 dirhams TTC. Les frais de transport sont de 100 dirhams hors taxe. Les frais d'installation 500 dirhams hors taxe. TVA 20%. Calculer la valeur d'origine. باش نحسبوا la valeur d'origine اول حاجه خاصنا نردوا داك لو بري داشا تي تي سي نردوه اون نور تاكس. غادي ناخذوا 120 000 غنقسموا على 1.2. هاد 1.2 حيت عندنا لو طو دو تي في 20%. نورمالمون سي 1 بلس 20%. غتعطينا 1.2. غتعطينا 100 000 درهم اور تاكس. هذا هو سولمون لو بري داشا. ولكن لونتربريز ملي شرات ديك لا ماشين راه ما شراتهاش غير ب 100,000 درهم، راه خلصت عليها 100,000 درهم زيد عليها دوك لي فري اللي فيهم لي فري ترونسبور ولي فري باش درت لهم لانستالاسيون. Donc la valeur d'origine c'est 100 000 dirhams, il y a le prix d'achat hors taxe, plus 100 dirhams les frais de transport, plus 500 dirhams les frais d'installation. La valeur d'origine totale c'est 100 000, c'est 100 dirhams hors taxe. شنو هما les autres éléments اللي خاصنا نحسبوا في l'amortissement؟ خاصنا نحسبوا les annuités ou bien les dotations. كيفاش كنحسبوا هاد l'annuité؟ c'est la valeur d'origine fois le taux d'amortissement fois n sur 12. هاد n دونك في l'annuité toujours c'est petit n. هاد ان كنشوفوا ديك لي موبيليزاسيون شحال خدمات ليا في عام واحد. حنا غادي نشوفوا من بعد في الكالكول كيفاش غادي ندير. n est égal 100 sur t. هاد petit n هي لا durée de vie ديال لي موبيليزاسيون، يعني شحال غادي تبقى ليا في لونتربريز اون جينيرال، شحال غتخدم لي في لونتربريز. وإلا بغينا نحسبوا لو طو d'amortissement كناخذوا 100 sur n. باقي عندنا دوطخ زيليمون اللي خاصنا نحسبوا في l'amortissement à savoir le cumul d'amortissement la VNA. حتى من بعد غادي نشوفوا كيفاش غادي نديروا اليوم. غادي نبداو دابا بلي زانويتي ولا لي دوطاسيون، سي لا ميم دينوميناسيون، سي لا ميم شوز. باش كنحسبوا لانويتي لا فورمول اي لا سويفونت، لا فالور دوريجين فوا لو طو فوا بوتيت ان سور 12. وكنركز على بوتيت ان لان شحال من واحد كيدير غران ان وكيخلط ما بينها وبين لو كيمول دامورتيسمون اللي غادي نشوفو من بعد. علاش كنكتبوا هنا بوتيت ان ماشي غران ان؟ لان هاد ان صغيره راه خاصها تكون يا اما قل من 12 شهر يا اما كتساوي 12 شهر. يعني ما عمرني نجي نحسب لانويتي وندير مثلا هنا في بوتيتان ندير 13 على 12 ولا 14 على 12 ولا 16 على 12. سي فو. ديما لانويتي كنحسب شحال خدمات لي ديك لي موبيليزاسيون خدمات ليا في عام واحد. ملي كنقولوا عام واحد يعني تقدر تكون خدمات لي عام كامل، تقدر تكون خدمات لي قل من عام، تكون خدمات لي غير شهر ولا شهرين ولا 3 شهور، المهم حتى 12 شهر. ما يمكنناش نلقاو في ديك بوتيتان اكثر من 12 شهر. عندنا هنا واحد ليكزامبل. l'entreprise a acquis une machine à 30 000 dirhams le 25 2015. Sa durée de vie est de 5 ans. Calculer l'annuité de 2015 et calculer l'annuité de 2017. أول حاجة غادي نشوفوا واش عندنا كاع لي زيليمون. عندنا la durée de vie 5 ans. هي ديك بوتيتين. C'est facile de calculer le taux. Le taux غادي ندير 100 sur 5 غتعطينا 20%. عندنا la date d'acquisition اللي هي le 25 2015. وعندنا la valeur d'origine 30 000 dirhams bien sûr غادي hors taxe puisque ما عطاوكم حتى شي indication qui montre l'inverse.
on va considérer que 30 000 dirhams c'est le montant hors taxe. باش غادي نحسبوا لانويتي ديال 2015 خصني نشوف شحال خدمات لي هاد لي موبيليزاسيون في 2015. شريتها انا في 20/5/2015. ما يمكنليش نحسب عليها عام كامل لان ما خدمتليش عام كامل في 2015. شحال خدمت لي في 2015؟ هنا عندي شهر 5 فاش شريتها. باش ما بقاش تغلطوا نتوما في لي كالكول ديال لي موا، غادي ناخذ 12 غنقص منها 5 غتعطينا 7، وديك 7 غادي نزيدها 1 هي 8 شهور. دونك غادي نقولوا بان هاد لا ماشين راه خدمت لي في 2015 8 شهور. Donc, pour calculer l'annuité de 2015, on a de la valeur d'origine 30 000 fois 20% fois 8 sur 12. هنا راه خدينا 8 ماشي 7 لان راه حتى شهر 5 راه داخل. واخا تعطى لكم هنا لو 31/5/2015 راه لو موان 5 راه داخل، يعني غادي تحسبوا شهر 5 6 7 8 9 10 11 12 غتعطيكم 8 شهور. الا شفتوا راسكم غادي بقى تلفوا في لو كالكول ديال لي موا غديروا 12 ناقص 5 تعطيكم 7 وديما زيدوها 1. لا دوطاسيون ديال 2015 هي 4000. دابا الا بغينا نحسبوا لانويتي ديال 2017. L'annuité de 2017 غناخدو la valeur d'origine 30 000 fois le taux اللي هو 20% fois 12 sur 12. علاش 12 sur 12؟ لان في 2017 راه خدمت ليا عام كامل، في 2015 راه خدمت ليا غير 8 شهور، في 2016 غتخدم لي عام كامل، في 2017 غتخدم لي عام كامل، 2018 غتخدم لي عام كامل. حنا غاديين وديما خاصكم تردوا البال العام الاخر. يعني هذه راه تشرات في 2015 لا دوري دو في هي 5 ans. نورمالمون شنو هي لا فان د لامورتيسمون ديال لي موبيليزاسيون؟ غنقول بان شرينا في 2015 غتخدم 2016 17 18 19. شحال واحد غادي يقول بان في 2019 غنقولوا توتالمون امورتي، يعني راه خدمت لي 5 سنين كامله. الوغ كنا في 2019 غادي تكون يلا خدمت لي 4 سنين و8 شهور. باش غتكمل لي ديك 5 سنين راه خصها 4 شهور، و4 شهور فين غادي تكون؟ 4 شهور غادي نخدموا بها في 2020. حنا من بعد غادي نشوفها في لو طابلو d'amortissement باش غادي تفهموا اكثر. ندوز دابا l'exemple numéro 2. Supposons que l'entreprise a cédé la machine le 15/6/2018 à 24 000 dirhams. Calculer l'annuité. غادي نبقاو في هذا l'exemple الاول. قلنا بان la date d'acquisition هي le 25/2015 و la valeur d'origine هي 30 000 dirhams. La durée de vie c'est 5 ans. غنعتبروا دابا بان لونتربريز بعت هاد لا ماشين في 15/6/2018 ب 24000 درهم. بغينا نحسبوا لانويتي. باش غنحسب لانويتي واش غناخذ 24000 ولا غناخذ 30000؟ ما غاديش ناخذ 24000 لان 24000 هو لو بري دو فونت، لو بري دو سيسيون. شنو كيهمني انا هاد لو بري داكيزيسيون 30000 درهم هو اللي غادي ناخذ باش نحسب لانويتي. لو طو ما غيتبدلش سي 20%. بقات لي في ديك بوتيتين شحال غادي ناخذ في لو نومبر دي موا. نورمالمون امتى تبعت؟ راه تبعت لي في 15/6/2018. يعني الا بغينا نحسبوا حنا لانويتي نحسبوا لانويتي ديال 2018 وشحال خدمت لي في 2018. شحال واحد مازال كيغلط في لو كالكول ديال لانويتي في لا سيسيون. ملي كتكون عندكم لا سيسيون شحال واحد كياخذ مثلا باش يحسب لانويتي كيحسب من 15/6/2018 حتى ل 31/12/2018. الوغ كو لان في 15/6/2018 هاد لي موبيليزاسيون ما بقاتش ديال لونتربريز، يعني راه خرجت من لونتربريز. يعني لونتربريز هاد لا ماشين راه خدمات بها في 2018 من الاول د العام حتى ل 15/6/2018. يعني ابارتير من هاد لا دات من 15/6/2018 حتى ل 31/12/2018 راه هاد لا ماشين ما بقاتش عند لونتربريز. يعني ما يمكنليش انا نحسب من هاد لا دات حتى لا فان دو ليكزارسيس، مي خاصني نحسب من لو 1/1/2018 حتى لو 15/6/2018. او تو سامبلومون باش غادي نسهل عليا لو طرافاي مابقاش نتلف. الا كانت عندكم لا دات دو لا سيسيون بحال هاد الحال عندكم لا دات سيسيون هي 15/6/2018 في لانويتي غادي ناخذ في ديك ان سولمون 6 موا. عطاوكم في لا دات دو سيسيون مثلا لو 15/9/2018 في ديك بوتيتين غادي ناخذ 9 اي انسي دو سويت. يعني داك لو نومبر دو موا اللي كيتعطى لكم هنا هو اللي كتاخذوا في لو كالكول ديال لي زانويتي. دونك l'annuité هي 30 000 هي la valeur d'origine fois 20% fois 6 sur 12 parce que nous avons ici la date de session c'est le mois 6 واخا تكون عندكم هنا le 30. L'annuité de 2018 c'est 3000 dirhams. Et je répète ما كناخذوش هنايا le prix de session ما كيهمناش في الكالكول ديال les annuités.
On passe maintenant au calcul du taux et de la durée. Il بغينا نحسبوا le taux d'amortissement ولا la date d'acquisition ديال واحد l'immobilisation. ديما ملي يكون عندكم شي élément qui manque كنخدموا بهاد la formule. Le cumul d'amortissement égale la valeur d'origine fois le taux fois grand N sur 12. Mais هاد la formule elle est valable seulement pour l'amortissement constant. يعني ما يمشيش شي واحد يكون عنده l'amortissement dégressif ويجي يحسب ليا مثلا اللي بغى يحسب ليا لو طو ولا لا دات اكيزيسيون يخدم هاد لا فورمول. سي فو. هاد لا فورمول سولمون الا كان عندكم لامورتيسمون كونستون. والفرق ما بين هاد غران ان و بوتيت ان قلت لكم في لانويتي كنديروا ديك ان صغيره لانها ما خاصهاش تفوت لينا 12 شهر، الوغ كو في لو كومول دامورتيسمون هاد ان كبيره راه كتفوت لينا 12 شهر. تقدر تكون قل من 12 شهر، تقدر تكون كتساوي 12، ولكن تقدر تكون فايته 12. كيفاش كنحسبوا هاد ان؟ راه depuis la date d'acquisition jusqu'à la date de la balance avant inventaire. يعني ديك ليموبيليزاسيون الا بغيت نحسب ليها لو كومول دامورتيسمون راه ديما كنبدا الحساب من لا دات داكيزيسيون، من التاريخ فاش شريت ديك ليموبيليزاسيون حتى لديك لا دات ديال لا بالانس اللي تعطوني في افون انفونتير. وملي كنقولوا لا بالانس افون انفونتير يعني راه ديك لا بالانس كنقصوا منها واحد العام. الا خدينا هنا ليكزامبل لا بالانس افون انفونتير دو 31 12 2019 nous donne les informations suivantes. شنو كنقصدوا بافون انفونتير دو 31 12 2019؟ يعني هاد لي زانفورماسيون اللي عندنا في لا بالانس افون انفونتير راه ماشي ديال 2019 ولكن راه ديال 2018. غادي نشوفوا شنو هما لي زيليمون اللي عندنا في هاد لا بالانس افون انفونتير. عندنا لي كونستركسيون، امورتيسمون دي كونستركسيون، ماتيريال انفورماتيك، امورتيسمون دو ماتيريال انفورماتيك. Construction sur le débiteur هذه la valeur d'origine. Amortissement des constructions هذا هو le cumul d'amortissement. وهذا le cumul d'amortissement ديال les constructions راه ماشي ديال 2019 ولكن ديال 2018 لان عندنا هنا avant inventaire. Matériel informatique sur le débiteur 60 000 dirhams يعني راه la valeur d'origine باش شرينا matériel informatique. Amortissement du matériel informatique هو le cumul d'amortissement ديال matériel informatique 2018. Le travail à faire, calculer la date d'acquisition des constructions sachant que la durée de vie est de 20 ans. Calculer le taux d'amortissement du matériel informatique, sachant que la date d'acquisition est de 15 et le 15/7/2016. غادي نبداو بلا première question اللي هي calculer la date d'acquisition des constructions. يعني بغينا نلقاو هاد grand N. منين يطلبوا منكم تحسبوا la date d'acquisition ولا le taux d'amortissement, la formule اللي خاصكم تستعملوا في le cas ديال l'amortissement constant هي le cumul d'amortissement est égal la valeur d'origine fois le taux fois grand N sur 12. On va commencer par la date d'acquisition des constructions. أول حاجة غادي نشوفوا شنو هو le cumul d'amortissement des constructions. هو 118 125. La valeur d'origine هي 450 000 dirhams. Le taux. شنو هو le taux؟ Le taux راه عطاونا تما la durée de vie اللي عطاونا 20 ans 20 عام. Puisque عندنا ديك petit n, c'est facile de calculer le taux. غادي ناخذ 100 sur n 100 على 20 غتعطينا 5%. هذاك هو le taux d'amortissement. وغيبقى لينا نحسبوا grand N. On va utiliser la formule du cumul d'amortissement. Nous avons dit que la durée de vie c'est 20 ans, donc le taux c'est 100 sur 20 est égal à 5%. Le cumul d'amortissement 118 125, la valeur d'origine 450 000 fois le taux de 5% fois n sur 2. D'abord نقلبوا على هاد n. On va simplifier les calculs. Donc غادي نحسبوا هاد 450,000 نضربها في 5% غتعطينا 22,500. باش غنحسبوا هاد n غادي نديرو 118,125 مقسوم على 22,500 تعطينا 5.25. شنو كنقصدوا بهاد 5.25؟ هذه هي n sur 12. إلا بغينا نضربوها في 12 غتعطينا n est égal 5,25 fois 12 c'est 63 mois. إلا ما بغيتش نضربها في 12 غادي ناخدو هاد 5 يعني 5 ans وغناخد هاد 0.25 غادي نردها اون فونكسيون ديال لي موا غادي نضربها في 12 يعني غتعطينا 5 ans et 0,25 fois 12 3 mois. Donc c'est 5 ans et 3 mois. شحال من واحد كتكون عنده لا كيسيون calculer la date d'acquisition وكيجي كيحسب كيلقى لا دات 5 ans et 3 mois كتكون صحيحه ولكن ما كيكملش لا كيسيون. رانا في لا كيسيون راه طلبوا منكم لا دات داكيزيسيون يعني خاصنا نشوفوا امتى شرينا هاد لي كونستركسيون. وديما خاصكم تردوا البال في هاد لي كيسيون ملي كيعطيوكم تحسبوا لا دات داكيزيسيون ولا تحسبوا واحد لو تو دامورتيسمون راه خاصكم
تاخذوا اون كونسيديراسيون باللي راه كنهضروا على لا بالونس افون انفونتير، يعني ديما خاصكم تنقصوا عام. يعني في هذه الحاله حنايا بغينا نحسبوا لا دات داكيزيسيون ديال لي كونستركسيون، راه ما غاديش نبدا الحساب من 31 12 2019، ولكن خاصني نقص عام. يعني لي كالكول غيكونوا من 31 12 2018 وغادي نقص 5 سنين و3 شهور. غادي نبداو ب 31 12 2018 حتى 31 12 2017، هذه عام، سي 12 موا. من 31 12 2017 حتى 31 12 2016 سي 12 موا. من 31 12 2016 حتى 31 12 2015 12 موا. دونك عندنا هنا 3 زون، باقي لنا عامين و3 شهور. 31 12 2015 jusqu'au 31 12 2014 c'est 12 mois. Du 31 12 2014 jusqu'à 31 2013 c'est 12 mois. الا حسبنا هنا غادي نلقاو 5 ans. وشحال بقات لينا؟ بقات لينا 3 mois. هاد 3 mois باش مابقاوش تغلطوا فيها ديما ديروا هاد 12 نقصوا منها 3 غتعطيكم 9 وزيدوها واحد، لان شحال واحد ما كيحسبش داك لو موا. الا خدينا مثلا هنا الا درنا 12 ناقص 3 غتعطينا 9. شحال واحد كيجي كيكتب 1 9 2013، ولكن الا جينا نحسبوا من 1 9 2013 حتى ل 31 12 2013 راه ما غاديش نلقاو 3 شهور، غادي نلقاو 4 شهور، لان راه عندكم شهر 9 شهر 10 شهر 11 شهر 12. داك شهر 9 راه ديما داخل. دونك 3 موا غتاخذوا 12 ناقص 3 غتعطيكم 9، غادي تزيدوها واحد هي 10، لان الا حسبنا من 1 10 2013 حتى ل 31 12 2013 غتعطينا 3 موا، شهر 10 شهر 11 شهر 12. Donc la date d'acquisition des constructions c'est le 1/10 2013 et non pas 2012، لان شحال من واحد كيقول بان راه نقصنا من 31 12 2013 كيجي هنا كيلقى لا دات صحيحه ولكن كيغلط في لاني، بدل ما يدير هنا 2013 كيدير 2012. راه ما نقصناش عام كامل، نقصنا غير 3 شهور من 2013. غندوزو دابا لا question suivante. On va calculer le taux d'amortissement du matériel informatique, toujours en se basant sur les informations اللي عندنا في la balance avant inventaire. وديما غنخدموا بهاد لا فورمول ديال le cumul d'amortissement est égal la valeur d'origine fois le taux fois grand N sur 12، لان هاد grand N يا اما كتكون كبر ولا كتساوي 12 شهر، وتقدر تكون قل من 12 شهر في بعض الحالات. وقلنا بان هاد grand N c'est depuis la date d'acquisition jusqu'à la date de la balance avant inventaire. و la date d'acquisition ديال le matériel informatique c'est le 15/7/2016. دابا حنا بغينا نحسبوا لو طو دامورتيسمون. يعني اول حاجه اللي خاصنا نحسبوا شنو هي؟ كنشوفوا لو كوميل دامورتيسمون راه ديجا عندنا في لا بالونس افون انفونتير 30000، هذا هو لو كوميل دامورتيسمون ديال 2018. لا فالور دوريجين راه عندنا هي 60000. لو طو هو اللي كنقلبوا عليه، وبغينا نحسبوا هاد ان. هاد ان راه ساهل باش اننا غادي نلقاوها. كيفاش غادي نحسبوا ديك ان؟ ابارتير من لا دات داكيزيسيون. دونك غادي نحسبها من لا دات ابارتير من لا دات داكيزيسيون حتى لا بالونس افون انفونتير، يعني 31 12 2018 ماشي 2019، لان افون انفونتير خصنا نقصوا واحد العام. غادي نبداو لي كالكول لو 15/7/2016 جوسكا لو 31/12/2016. واحد لا غومارك واحده اخرى، شحال واحد كيغلط لي كيبغي يحسب مثلا من لو 15/7/2016 كيمشي ديريكتومون كيدير 31 12 2017 هنا ماشي 2016، يعني راه كيكون نقص واحد العام وكيخرجوا له لي كالكول غالطين. هو ما كيردش البال كيقول راه عندي لي كالكول صحاح. ديما عندكم هنا 2016 حتى نساليو من 2016 ديروا 31 12 2016. عندكم 15/7/2014 حتى ل 31 12 2014 حتى كنساليو من داك العام عاد كندوزو للعام الاخر. Donc le 15/7/2016 jusqu'à le 31/12/2016 nous avons 6 mois. شحال واحد غايقول كيفاش حسبنا 6 mois؟ تحسب من شهر 7 شهر 12. شهر 7 راه داخل، ولا سامبلومون غديروا 12 ناقص 7 غتعطيكم 5 زيدوها واحد. من 31 12 2016 حتى ل 31 12 2017 c'est 12 mois. من le 31/12/2017 حتى le 31/12/2018 nous avons également 12 mois. Donc غادي نحسبوا le total ديال les mois. N est égal 30 mois, c'est 12 plus 12 plus 6 mois. دابا عاد غادي نستعملوا هاد la formule pour calculer le taux d'amortissement. Le cumul d'amortissement c'est 30 000. 60 000 c'est la valeur d'origine fois le taux fois grand N هي 30/12. دونك غادي نحسبوها 60000 مضروبه في 30 على 12 غتعطينا
150000 وغادي نخرجوا لو طو سي 30000 sur 150000 c'est 0,2 c'est-à-dire 20%. هذا هو le taux d'amortissement du matériel informatique.